واش الدراري، نتمنى تكونوا مزيانين. فيديو جديد ان شاء الله، خفيف ظريف، على واحد اللعيبة اللي سولوني عليها بزاف ديال الدراري، انا براسي كنت كنتسائل عليها. المهم درت واحد شوية ديال les recherches وغادي نعطيكم واحد الملخص بسيط باش نتوما تفهموا. كنا كنعرفوا بان في l'écran ديال ال trottinette كنشوفوا ال niveau de batterie غير بالشريطات، d'accord. غادي نفهموها علاش وشنو ممكن دير باش تشوف ال niveau ديال ال batterie، فهمتيني، بالارقام، بحال دابا يعطيك 25 ولا 50% ولا وكذا ومثال، d'accord. في الحلقة اللي قبل من هذه هضرنا على واحد الجهاز، هضرنا على جوج ديال الاجهزة اللي غادي ينفعوك بزاف في ال trottinette، اللي اليوم معنا واحد منهم هو ال multimètre، d'accord. وقدامنا ال batterie ديالنا ديال ال trottinette، d'accord. غادي نشعلوا هذا ال multimètre اللي هو باش كتقيس الباتريات، راك كديروا على ال DCV. المهم تقلبوا عليه في اليوتيوب راه كيشرح لكم كلشي. المهم دابا حنا الغرض ديالنا نقيسوا ال voltmètre ديال ال batterie وخلاص. هذا الفوقاني ديال البريزات، OK. ال batterie عندنا فيه جوج خيوط، واحد هذا كيمشي لل port chargeur، وعندنا هذا ديال عندنا الارضي وعندنا ال plus، d'accord. كنحطوا الحمر في الحمر كالعادة والكحل في الكحل. ال batterie ديالنا فيه 53 فولت، يعني واخا غادي يسولني بزاف ديال الناس علاش، فهمتي، كيقولوا 48، يعني فاش كيكون النسبة ديالو ال charge plein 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 راه كيوصل حتى 53 54 فولت، d'accord. هاد ال voltmètre، d'accord، كيعطينا النسبة ديال ال voltage، d'accord. بالنسبة ل l'indicateur ديال ال batterie اللي عندنا في ال trottinette، بحال قلتي ماشي ذكي كفاية باش يترجم لينا حتى الارقام، OK، يعني كيعطيك غير النسبة ديال ال voltage. Alors شنو ممكن ندير انا فاش قلبت لقيت ممكن نزيد واحد الجهاز كيتسمى indicateur de batterie. غادي نخلي لكم الصور ديالو مرفقه في الاخر. شنو كيدير هذا ال indicateur de batterie؟ هي كيترجم لنا داك ال voltage. بحال دابا ال batterie راه فاش كيكون خاوي كتكون 39 فولت، وفاش كيكون عامر بحال اللي شفنا هنايا راه كيكون 53 54 فولت. انا غادي ندير لكم واحد الطابلو باش تفهموا كيفاش في الجنب. هاد الطابلو شنو فيه؟ بحال دابا كيف ما شفنا، كيف قلت في ال batterie ديالي ها هي لقينا 53 فولت. فاش غادي نرجعو داك الطابلو 53 فولت هي 90%، وهكا كيخدم لينا هذيك l'indicateur. يعني بحال قلتي هو كيستند على النسبة بالحساب ديال هذا ال voltage هذا ديالنا. لقيت جوج ديال les modèles الصراحة، غادي نخلي لكم الموديل اللي عجبني. وعلاش انا نقول لكم؟ حيتاش هذا الموديل هذا بحال قلتي intelligent شوية على هذاك، وزيد عليه واحد اللعيبة اللي هي l'indicateur de chaleur، يعني كيمكن فيه واحد السليك ديال الحرارة، ديال قياس الحرارة، يمكن تربطو تلصقو في ال batterie ولا كاع ديرو لداخل، كيقيس لك درجات الحرارة. وفاش كترتفع درجات الحرارة ديال ال batterie ممكن انه ينبهك ليها، فهمتي. هذه option زوينة اللي ممكن تزيد. هذاك راه ساهل بالنسبة باش تزيدو، يعني راه كتجي فيه كتلقى فيه سلك ديال ال sortie، واحد كحل وواحد احمر، يعني راه كتبرونشيهم هنايا، وممكن تطفيو وتشعلو فيه البوطونه ديال l'allumage باش تطفيه في نفس الوقت. يعني هذه option زوينة. كاين الاخر هاد كيبقى شاعل ديما، يعني ما مزياناش هاد اللعيبة هادي. وكتبرونشيهم هنايا، غير خصو يكون ال branchement مزيان ب des connecteurs اللي مزيانين، ما ديرش داكشي عشوائي بالسكوتشات وهذا، وسلوكه مزيانين، وتقدر تربطو بالتروسينات ديالك. انا حاليا غادي نكومونديه، كنقلب على شي espace فين نقدر نزيدو في التروسينات ديالي. المهم ان شاء الله نزيدو نكتشفو شي option جديدة ولا شي لعيبة جديدة ونعرفوها كاملين.